السلام عليكم حبايبي، وياكم الاستاذ عصام السوداني، مدرس مادة الرياضيات للسادس الاعدادي. لاحظ، انا وعدتكم حجيب لكم اسئلة مضمونة وسهلة، فكرة، يعني فكرة مضمونة وسهلة تجيكم بالوزاري. لاحظ، الفصل الخامس، المعادلات التفاضلية الاعتيادية، عليها 20 درجة ثابتة بكل سنة. بيها صيغتين اسئله، كل صيغة 10 درجات. صيغة برهن او اثبت، تجي معادلتين، اعرف السؤال من خلال معادلتين. وصيغة فصل المتغيرات، يجي كلمة derivative، derivative ال y على dx، ومعادله واحدة بس، معادلة واحدة بس. هنا معادلتين شكل السؤال، هنا معادلة واحدة بس. لاحظ، تعال، هذا وزاري 2011 و2014. حل المعادلة، اجت معادلة واحدة، طرف ايسر وطرف ايمن. يا صيغة؟ فصل المتغيرات. ايش راح اسوي؟ هذه مفتاح حلها منها وبيها، فصل المتغيرات، كل من اخليه ويا اللي يشبهه. شلون استاذ؟ ما واضحه. يعني هنا عندك derivative ال y، مشتقة ال y، منو بهاي الجهة يشبهها؟ استاذ، يشبهها بالمقام، هذا y تربيع وهذا exponential ال y، يعني الفوق هنا يشبه الجو هنا. استاذ، والمقام هنا عندي x، منو يشبهه؟ يشبه الفوق، هم يحتوي x. وعليه راح اسوي طرفين بوسطين، حتى هنا جماعة ال y ويا ال y يصيرون وال x ويا ال x. كل من افصله ويا اللي يشبهه، اخليه يجي ويا اللي يشبهه. derivative ال y مضروب ب 3 y تربيع زائد exponential ال y، ايش راح يصير استاذ؟ 3 y تربيع زائد exponential ال y، كله مضروب في dy. زين، ويساوي استاذ، ايش عندي هنا؟ cosine ال x في dx. اخلي cosine ال x هذا مضروب ب dx. لاحظ، يعني هذا كله شنو هو؟ مشتقة. هاي كلها، هذه كلها derivative مشتقة، وهذه كلها شنو؟ هم derivative مشتقة لل x، وهاي مشتقة لل y. شلون احلها؟ اكاملها وارجعها دالة استاذ. حكاملهن وارجعهن دوال. 3 y تربيع شلون تتكامل؟ زيد ال y تربيع واحد، يصير y اس 3 على 3، 3 ويا 3 سلم لي راحت، زائد exponential ال y، تكامله يبقى نفسه، ويساوي cosine ال x، تكامله ترجع داله، تصير sine ال x. وما انسى زائد c، ثابت التكامل. وسلامتكم. ايش قد سهل وبسيط! بشرفكم انا احلفكم، ايش قد سهل وبسيط هذا السؤال. وهذا ينطي فكرة متكامله. فصل المتغيرات عليها 10 درجات حبايبي، فلا بد تتبع وياي. حشرح لك ست افكار بيهن 60 درجه، فاريد بالكم وياي وفيديوهات قصيره، وتحياتي.